من اهم الميزات ديال الدار البيضاء هي الساحل ديالها. اليوم في مسابقة بين لينا واش انت كازاوي، غادي نسولو ركاب ترامواي على واحد البلاصة سعدات اللي خدام فيها وكيستنشق نسيم البحر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله، الله يجزيك بخير. لاباس. فين غادا؟ غادا لكازا Port. والسؤال كما يلي: شنو هي اقرب محطة اذا كانت عندك الخدمة في مارينا؟ هي كازا Port. والجواب صحيح. المحطة اللي قريبة للمارينا. مارينا. مارينا. ما عرفتها. ما عرفتيهاش. شنو شي مشكل؟ في كازا Port نيت. صدقتي كازاويه حيت عرفتي المحطه، مبروك عليك. هي ديال كازا Port. وشحال نمرة الخط؟ 3 من هنايا تمشي حتى لكازا Port. برافو عليك، ما عندي ما يتسالك. ديما كتاخذ ترامواي؟ يوميا تقريبا كندير من هنايا من درب عمر لعين الشق ولا من عين الشق، اغلبية عين الشق للمدينه، من المدينة لعين الشق. انت حافظ الخطوط الاخرين اكيد. عندي جوج خطوط اللي كنستعملهم، الخط الثاني اللي كيربط من عين السبع حتى لدورة المذاكرة، والخط الأول ديال أناسي. مبروك عليك هاد الهدية. شكرا. الله يحفظكم، شكرا والله يكمل بخير. رمضان مبارك سعيد ويدخل عليهم بالصحة والعافية وطوال العمر إن شاء الله. وحنا نتلاقاو الحلقة الجاية مع سؤال جديد.